بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل النهاردة إن شاء الله البوريك بدي الحبة الكاملة، وأقول لكم على سر العجينة عشان تطلع معاكم هشة وقطنية وخفيفة. كمان هنحشيها بالجبنة والزعتر. وصفة سهلة وبسيطة وإن شاء الله تنفذوها بكل سهولة. وإن شاء الله كده هنعمل مع بعض مجموعة وصفات للدايت والمرضى السكر بدي الحبة الكاملة. نسمي الله ونبدأ كده الخطوات مع بعض. معايا كوباية من الدقيق، عليه معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر. ممكن تستبدلي السكر بعسل أو بسكر دايت. ضفت كمان معلقة كبيرة من الصلصة، ونزلت بكوباية من اللبن ومعلقة كبيرة من الخل، وقلبت كل المكونات دي كويس جدا مع بعض لحد ما المكونات كلها تندمج. بنسيب بقى العجينة حوالي نص ساعة لحد ما تختمر تماما. وبعد كده هنعمل الخطوة التانية، هنضيف كوباية كاملة من الدقيق وهنبدأ نعجن. وهنشوف كده القوام، لو حسينا ان القوام محتاج دقيق بزيادة نضيف بالتدريج معلقة معلقة. انا ضفت بالظبط ربع كوباية من الدقيق، والمقدار ده ظبط معايا جدا. يبقى كده في المرحلة الأولى ضفت كوباية من اللبن على كوباية من الدقيق، والمرحلة التانية ضفت كوباية وربع بالظبط من الدقيق. بعجن كويس قوي، وبعد كده بضيف معلقة كبيرة من الزيت، وممكن تستخدمي زبدة طرية معلقة كبيرة برضو، وممكن زيت زيتون المتاح عندك استخدميه. ونبدأ بقى نعجن تاني كويس قوي. أول ما بنضيف المادة الدهنية بنلاقي قوام العجينة اختلف شوية، بس بعد كده العجينة بتنعم تماما. بنغطيها بقى كده ونسيبها حوالي نص ساعة أو ساعة على حسب طبعا درجة حرارة الجو. شوفوا لما بشيل العجينة خفيفة جدا. بنبدأ بقى نقسمها لكور صغيرة، طبعا على حسب الحجم اللي انت عايزاه لقطعة البوريك، ونبدأ نكورها بالشكل ده. شوفوا كوبايتين وربع من الدقيق عملوا ما شاء الله حوالي 35 قطعة من البوريك. خلصت هنا الكمية كلها وكورتها. ممكن تعمليها سادة أو بحشوة الجبن. ممكن تكتفي بالجبنة البيضة والزعتر. أنا استخدمت هنا زعتر فريش، ممكن تستخدمي الزعتر العادي. وأنا ضفت برضو معلقة صغيرة من الزعتر المجفف، ده زعتر محوج. وهبدأ أفرد قطع البوريك. طبعا ممكن تفردها يدوي عادي، هي سهلة جدا، والعجينة كمان ارتاحت فترة كويسة، فبتكون سهلة في التشكيل. ممكن تستخدمي الأداة اللي أنا بفرد بيها العجينة، وبحطها على الجزء التاني عشان طبعا بثبت الأطراف بيها. برضو تقدري تثبتي الأطراف يدوي أو بشوكة بكل سهولة. شو بقى بفرد العجينة متماسكة، وبصراحة كمان العجينة سهلة أوي في التشكيل. تقدري برضو تحشيها أي نوع من الجبن عندك، جبنة مثلثات أو جبنة رومي أو جبنة شيدر أو جبنة موتزاريلا. أي نوع، ممكن ميكس كمان من الجبن. وفي حشوات تانية برضو منتشرة وناس كتيرة بتعملها بالسبانخ. ممكن كمان حشوة اللحمة المفرومة. بس بصراحة المشهور قوي حشوة الجبنة.
شوفوا العجينة مرنة جدا في التشكيل وسهلة قوي. خلصت هنا بقى كل الكمية وعملت جزء بالشكل التقليدي للبوريك اللي موجود في الأفران. بسيبه بقى حوالي ربع ساعة أو 10 دقايق كده عشان يرفع شوية. وجهزت هنا صفار بيضة، ممكن تدهني الوش باللبن، ممكن بالمية كمان عادي خالص مفيش أي مشكلة. ممكن كمان تدهني الوش بعسل مخفف، عسل نحل أو عسل أسمر. وبعد كده بضيف حبة البركة وضفت كمان سمسم. الإضافات دي طبعا على حسب الرغبة، لو مش بتحبي السمسم وحبة البركة ممكن تخليها سادة كده، بتبقى جميلة جدا برضو. هنا بقى تقريبا سبتهم حوالي 10 دقايق أو ربع ساعة. بكون مشغلة الفرن على أعلى درجة حرارة تقريبا 220، وبحط الصواني في الرف الأوسط، وبشغل المروحة أو الشواية. وتقريبا مش بتاخد وقت طويل، يعني حوالي ربع ساعة بتكون استوت تماما واحمرت كده من فوق ومن تحت. أخدت لون ذهبي غامق شوية، لأن طبعا العجينة عليها صلصة فهي طبيعتها بتكون غامقة شوية. شو بقى التسوية تحفة، والبوريك هش وخفيف، وبصراحة ريحته قلب البيت. وده الجزء التاني اللي انا عملته بالشكل التقليدي، بس بصراحة الشكل التاني عجبني اكتر. شوفوا ما شاء الله عملت كمية كبيرة من البوريك، حوالي 35 أو 40 قطعة. بصراحة حلوة قوي، وتقدري تقدميها لولادك في الفطار أو في العشاء أو في المدرسة أو الحضانة. حاجة كده مفيدة وصحية. بجد بتمنى تجربوا وصفة النهاردة، هتعجبكم أوي إن شاء الله. وكمان هنزل إن شاء الله كده بوصفة الرقيش بدي الحبة الكاملة. إن شاء الله تعجبكم وتنفذوها بكل سهولة. بشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.